طلبتي الأعزاء، أكرر الترحيب بكم في محاضرة جديدة والموسومة بعنوان الألعاب الأولمبية القديمة والحديثة. كانت المهرجانات الرياضية عبارة عن أحداث ذات أهمية دينية خاصة عند الأغريق، والتي كانت تقام مرة كل 4 سنوات لمدة 5 أيام تكريما لآلهة الإغريق، وكانت تتضمن الرقص والغناء والنشاط الذي يتصف بالبساطة والبسالة ويمتاز بالأداءات الرفيعة المستوى. وبالرغم من كثرة هذه المهرجانات الرياضية التي كانت تقام في أنحاء اليونان، فلقد كان ل4 منها فقط أهمية خاصة، وأهم هذه المهرجانات وأشهرها كان مهرجان أولمبيا الذي كان يقام تكريما للإله زيوس رب الأرباب عند اليونانيين القدماء. كان هنالك شروط للاشتراك في الألعاب الأولمبية القديمة، منها أن يكون المتسابق قد تدرب لمدة لا تقل عن 10 أشهر، وأن يكون من السادة الأحرار وليس من العبيد، كما أن يكون كامل الجسد خاليا من التشوهات، وكذلك يتصف بحسن الخلق وليس له أي سجل إجرامي، وأن يتعهد بأن يتسابق تبعا للقواعد والقوانين المتبعة، وأن يردد هو وأباه وأخوته ومدربوه القسم الأولمبي. المسابقات التي تشتمل عليها الدورة هي الجري وقذف الرمح ورمي القرص والمصارعة والقفز والملاكمة وسباق الجري بالعربات. الفائز لا يتسلم أي جوائز مادية تقديرا لفوزه، إنما كانت الجوائز معنوية، فكان يستلم إكليلا من الغار والزيتون، وكان يتمتع بعدد من الامتيازات. الفعاليات التي تقام في المهرجانات الأولمبية القديمة كانت تقسم كما ذكرنا سابقا ل5 أيام. كان في اليوم الأول عند مطلع الشمس ينفخ في الأبواق إذانا ببدء المباريات وإيقاد شعلة الأولمبياد، وكان ينقضي أيضا في أداء الطقوس والشعائر الدينية الوثنية المعروفة لدى الإغريق، كنحر الذبائح وتقديم القرابين للتقرب من الآلهة واستعراض مواكب المتسابقين من كل مقاطعة. وانتقالا إلى اليوم الثاني كانت تقام مباريات الشباب، والتي كانت محصورة في الخماسي القديم، وهي عبارة عن الوثب والعدو ورمي القرص والرمح والمصارعة والملاكمة. وفي اليوم الثالث كانت تقام مسابقات الرجال، وكانت تتضمن الوثب والمصارعة والعدو والجري لمسافات طويلة وهم مرتدون ملابس الحرب كاملة، وكانوا يمارسون باقي المسابقات وهم عراة. أما بالنسبة لليوم الرابع كانت تعقد فيه مسابقات الألعاب الخماسية للرجال من سباق العربات الحربية وغيرها. ونأتي لليوم الختامي وهو اليوم الخامس، حيث يخصص لمواكب المتسابقين وتقديم القرابين، وكانت المواكب يتقدمها الأبطال الفائزون، وقد وضعوا أكاليل الغار والزيتون على رؤوسهم فخرا واعتزازا. هذا وقد توقفت الألعاب الأولمبية إبان الإمبراطورية الرومانية على يد الإمبراطور تيودور سيدس عام 394 ميلادي، بعد أن رأى أن شعائرها الوثنية تخالف الطقوس والتعاليم المسيحية. ولقد قدر المؤرخون عمر الألعاب الأولمبية ب2200 عام متصلة. دعونا الآن نتحدث فيما يخص الحركة الأولمبية الحديثة، والتي تقوم على جمع شباب العالم في ميدان رياضي تسوده الأخوة والاحترام والتعاون والرغبة الصادقة لخلق عالم أفضل يسوده السلام، وذلك كله في إطار الهواية الخالصة ودون أي تفرقة بالنسبة للعنصرية أو الدين أو السياسة. ومن الجدير بالذكر بأن هدف الحركة الأولمبية ليس هدفا ماديا، إنما تسعى لجمع شباب العالم لتناقل الخبرات والتراث بعيدا عن النزاعات السياسية والنظرة العرقية والعنصرية. فالاحتفال الرياضي الذي يقام كل 4 سنوات من خلال الألعاب الأولمبية، واتخذت الحركة الأولمبية شعارا لها هو أسرع أعلى أقوى. أما رمز الحركة الأولمبية فهو العلم الأولمبي، والذي يرمز إلى اتحاد القارات ال5 ولقاء الرياضيين من شتى أنحاء العالم في الألعاب الأولمبية، تظللهم روح المنافسة النزيهة والمثل التي نادى بها البارون دي كوبرتان. وأما ألوان الدوائر فهي حمراء وسوداء وزرقاء وخضراء وكذلك صفراء على أرضية بيضاء.
النشيد الأولمبي. قامت اللجنة الأولمبية الدولية بتبني النشيد الأولمبي عام 1859، وهو يستند إلى قصيدة من تأليف كوستس بلاماس. وأما الموسيقى وضعها سبيريدون ساماراس عام 1896. دعونا الآن نستمع لجزء من النشيد الأولمبي. أما أغراض الحركة الأولمبية فهي العمل على تنمية الصفات البدنية والخلقية، وكذلك تربية الشباب على روح التفاهم والصداقة فيما بينهم، وكذلك نشر المبادئ الأولمبية في أنحاء العالم، والتقريب بين رياضي العالم في المهرجان الرياضي الكبير الذي يقام مرة كل 4 سنوات. وفيما يخص الدورة الأولمبية فهي تتكون من الألعاب الأولمبية والألعاب الشتوية، وفي هذا النظام يعبر لفظ الألعاب عن الألعاب الأولمبية، ويعبر لفظ الألعاب الشتوية عن الألعاب الأولمبية الشتوية، كما تعني كلمة أولمبياد فترة ال4 سنوات المتتالية التي تسبق الألعاب. وقد احتفل في الأولمبياد الأول في العصر الحديث في أثينا عام 1896، واعتبارا من هذا التاريخ بأن تسلسل ترقيم الدورات كل 4 سنوات حتى لو تعذر إقامتها في نهاية الفترة. تعمل اللجنة الأولمبية الدولية على إتاحة فرصة مشاهدة الدورات الأولمبية على أوسع مجال ممكن، كما تسيطر اللجنة الأولمبية الدولية على الحركة الأولمبية ويكون لها حق الإشراف على الدورات الأولمبية، وكذلك تعمل على اختيار الدولة المستضيفة للألعاب. أما بالنسبة للتسلسل الزمني للدورات الأولمبية الحديثة كما تظهر أمامنا من عام 1896 إلى 2020. المشكلات التي واجهت وستواجه الألعاب الأولمبية الحديثة: التلوث البيئي. ما حدث في دورة مكسيكو سيتي عام 1968 حيث لم يستطع أغلب اللاعبين إكمال سباق الماراثون بسبب التلوث الموجود باستثناء لاعبي البلد المستضيف. والعنف. ما حدث في دورة ميونخ عام 1972 في مباراة كرة الماء بين فريقي روسيا وهنغاريا حتى أصبح لون حوض الماء أحمر بسبب الدماء النازفة من اللاعبين. المقاطعة. ما حدثت في دورة موسكو عام 1980 من مقاطعة الولايات المتحدة الأمريكية وحلفائها لهذه الدورة لأسباب سياسية. السياسة والعلاقات.
مثل تقديم الدول الرشوة لأعضاء اللجنة الأولمبية لاستضافة الأولمبياد، طغيان النظرة التجارية، وكذلك المنافسة الشديدة بين اللاعبين حيث انصب تركيزهم على الجوائز المادية، الكلفة العالية لاستضافة الألعاب الأولمبية، وكذلك العنصرية. وفي ختام هذا اللقاء لا يسعني إلا أن أشكركم على حسن استماعكم، على أمل اللقاء في محاضرة قادمة إن شاء الله.